مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نعلق فيها على الفيلم الوثائقي الذي أذاعته قناة الجزيرة عن اغتيال الملك فيصل، وهو عنوانه الجريمة السياسية. الملك فيصل كما نعلم هو ملك السعودية الذي قتل عام 1975 داخل قصره، داخل قصر الحكم، والذي قتله أمير من العائلة السعودية دخل عليه وأطلق عليه الرصاص خلال استقباله إلى وزير النفط الكويتي. يعني كانت المسألة علنية وأمام الكاميرات والعدسات. وحتى اليوم لا يزال دافع أو سبب قتل الملك فيصل مجهولا. هناك من قال أن المخابرات الأمريكية هي من دفعت هذا الأمير الشاب من العائلة المالكة ليقتل الملك بسبب قرار الملك حظر تصدير النفط إلى أمريكا. وهناك من قال لأنه الملك فيصل قال أنه سيعلن الجهاد حتى يحرر بيت المقدس، يحرر مدينة القدس. والفيلم يعتبر ضمنا أخذ بهذه الرواية، لكنه لم يقدم أي دليل مادي على ذلك. لكن الفيلم قدم معلومات مهمة ومجموعة من الوثائق من الأرشيف البريطاني ومجموعة من المراسلات. فمن الذي قتل الملك فيصل؟ وهل المخابرات الأمريكية لها علاقة؟ هل الملك سلمان وإخوته السابقين تورطوا في قتل الملك فيصل؟ لأن الملك سلمان اتضح أنه له دور في المسألة، كما سنأتي بالشرح على ذلك تفصيلا. بداية، تاريخ أي نظام حكم لا يكتب إلا بعد سقوط هذا النظام. يعني آل سعود تاريخهم لن يكتب إلا بعد سقوطه. طول ما سلمان موجود وآل سعود هؤلاء فلن يسمح بكتابة الرواية الحقيقية. والمخابرات الأمريكية إذا كانت ضالعة في هذا الأمر، لأن في واحدة من المشتبه بهم في القتل هي مواطنة أمريكية تعيش في أمريكا الآن واسمها كريستينا سورما، ورفضت أن تظهر في الفيلم. هم سجلوا لها في الفيلم ورفضت أن تظهر. فلا يمكن أن نعرف في كثير من الجرائم التي نفذتها المخابرات الأمريكية لن نعرفها إلا بعد انهيار أمريكا نفسها. كما بالضبط جرى في عهد الاتحاد السوفيتي. الثورة الشيوعية في روسيا لم نعرف حقيقتها إلا بعد 100 سنة عندما انهار الاتحاد السوفيتي وتم فتح الأرشيف الشيوعي لروسيا الشيوعية. فهذا الحادث بعض جوانبه غامضة، ولكن في ضوء المتاح من المعلومات والمقابلات للأشخاص الذين شاهدوا الجريمة أو كان لهم صلات بعملية قتل الملك فيصل. بداية احنا عندنا حقيقة مؤكدة، وهي انه في شاب من آل سعود امير اسمه فيصل ابن مساعد ابن اخو الملك، دخل على الملك في القصر وقتله علنا امام الحراس وامام زائريه وامام ضيوفه. والملك كان عنده وزير النفط الكويتي، كان بيقابل وزير النفط الكويتي. وهذا الامير تم اعدامه بعد ذلك بتهمة القتل العمد، انه قتل الملك عمدا، فمات ومعه سره. لكن السؤال اللي يعرف بقى دوافع هذا القاتل أو هذا الأمير، من قابلهم أو من عايشهم قبل أن يقتل الملك فيصل؟ هم من عايشهم بعد قتله في فترة التحقيق، منهم الملك سلمان مطلع ويعرف السر، ولكنه لم يفصح على ذلك. أولا نبدأ من أنه الأمير فيصل هذا الذي القاتل نفسه، هذا كان يعيش في أمريكا وله صديقة عايش معها في الحرام، رفيقة يعني، عاش معها 5 سنوات، اسمها كريستينا سورما، ولا تزال حية. وقناة الجزيرة ذهبت إليها في أمريكا ويكلموها عبر السبيكر، السبيكر بتاع الفيلا بتاعتها، ولم تفتح لهم ورفضت الحديث تماما. وهذا أمر مثير للشك، يعني بعد 40 سنة أو أكثر من 40 سنة وهي ترفض الحديث عن الموضوع، ولا من عمل ايه فيصل ولا ايه صلاتها بفيصل ولا اي شيء. وهذا امر معناه دي مواطنة امريكية، هذا امر وراه لغز كبير حول هذه السيدة. كانت تقول والله انا عرفته وماليش علاقة ولم يخبرني بشيء، يعني كان ممكن تجيب اجابات ساذجة او بسيطة، لكن امتناعها معناها انه المواطنة الامريكية دي، الست الامريكية دي داخلة في اللعبة، او هناك امور تود ان تخفيها، في هناك أسرار لا تود أن تتحدث فيها. وهكذا بتوع المخابرات يموتون ومعهم أسرارهم ولا يتحدثون، كما سنأتي، لأن باقي الشهود الذين يتحدثوا في الفيلم أكدوا أو منهم من يعلمون معلومات ورفضوا الحديث حتى لا يجري قتلهم.
طيب كريستينا، من الذي يعرف كريستينا بقى؟ واحد قاتل عتيد اسمه كارلوس. كارلوس هذا اسمه كارلوس الثعلب، وهذا فنزويلي شيوعي، وهو الآن في السجون الفرنسية، معيش في محبوس في فرنسا، ونفذ هجمات قتل واختطاف للطائرات، ومنها أنه اختطف وزير البترول السعودي عام 1975 بعد مقتل الملك فيصل، واختطف وزراء النفط لما كانوا مجتمعين في فيينا في النمسا، ومنهم وزير النفط السعودي. فكريستينا الست الطبيعية الأمريكية لما هتكون تعرف واحد تعرفه في مدينتها، تعرف واد معاه مثلا جارها في السكن، واد في الجامعة، واد صاحبها في الشغل، لكن تعرف واحد من جنسية أخرى من فنزويلا، ثم الشخص ده قاتل ومجرم وشخص خطير، وبعدين تلتقيه ومرات عديدة وهو مطلوب لأمريكا نفسها، فدي مسألة جد خطيرة. ليه؟ لأن كريستينا قالت لكارلوس، هو كارلوس صاحبها، والفيلم لم يلقي الضوء ازاي كارلوس وكريستينا تعرفوا على بعض، لكن كارلوس صديقها. فكارلوس وهو الشيوعي بقى مناضل بيقول لها ازاي تصاحبي امير اللي هو القاتل من آل سعود وهو امبريالي استعماري رأسمالي بقى واحنا الشيوعيين وبتاع. فقالت له ستعرف بعد شهر ماذا سيفعل. فكريستينا عندها علم انه سيقتل الملك فيصل، وكريستينا لم تبلغ السلطات الامريكيه مفروض، او تبلغ السفاره السعوديه او اي حاجه، لكن ابلغت كارلوس. وبعد ذلك كارلوس ابلغ بكل هذه الروايه وهذا الحديث، ابلغ من؟ اليماني وزير النفط السعودي. كيف؟ وده سؤال كبير برضه. وزير النفط السعودي قال هذا في مقابله تلفزيونيه. كارلوس بعد اغتيال الملك فيصل، كارلوس ذهب إلى فيينا وقام باعتقال وزراء النفط في منظمة أوبك، ومنهم وزير النفط السعودي اليماني. فربما كارلوس قال له هذا الكلام في هذه المناسبة أو قالها بعد ذلك، لأنه الذي جرى بعد ذلك أن كارلوس ذهب إلى لبنان والتقى برجل المخابرات السعودية، ورجل لبناني اسمه خالد أغا. اكتب على اليوتيوب خالد أغا، هيطلع لك، اكتب خالد أغا السعودية يطلع لك ساعة قناة الجزيرة عاملاها معاه، كلام خطير جدا. أرجو أن تسمعوا ما قالوا خالد أغا حول هذه الجزئية وغيرها من الجزئيات، لأنها صادمة جدا يعني. منها أن المخابرات السعودية كانت تدفع راتب سنوي لخالد أغا 5 ملايين دولار، أول السنة تديله 5 مليون دولار وبعد ذلك تطلب منه ما شاء. فخالد أغا أتى بكارلوس إلى بيته، وأتى به رشاد فرعون الذي كان مستشارا للملك فيصل، وقعدوا مع بعض وجرى اتفاق ان السعودية هتدفع لكارلوس 5 ملايين جنيه، 5 ملايين دولار تحول الى حسابه في رومانيا، مقابل انه لا يتعرض للمصالح السعودية بل ويعمل لحساب المخابرات السعودية. وكارلوس قبض الفلوس وخد بعضه ومشي، وبعد ذلك اختفى ناصر السعيد. هل قتلوا كارلوس او لم يقتلوا الى اخره ما نعرفش، مش واضح يعني، لكن بعد ذلك ناصر السعيد انتهى ولم يعد له وجود. هنا نكتشف هنا السعودية لماذا لم تقم بقتل كارلوس وهو في لبنان؟ لماذا المخابرات الأمريكية لم تعتقل كارلوس وهو في لبنان؟ وهو عند خالد أغا، وخالد أغا له علاقة بالموساد الإسرائيلي، حتى هو في باقي اللقاء عرض صور له مع ناس صهاينة وتبع الموساد إلى آخره في باريس، وهو شغال مع المخابرات الأمريكية كما قال. فجاي له كارلوس اللي هو مطلوب أمريكيا وفرنسيا وأوروبيا وقاعد في بيته، فلماذا لم يبلغهم ويجري اعتقال كارلوس أثناء خروجه من منزله، أثناء ركوبه الطائرة ذاهب إلى أي مكان؟ حاجة مش مظبوطة. فهنا كارلوس إيه صلته بالسعودية، بالأمريكان، بخالد أغا؟ ولما نيجي بقى ندقق، ما هو ده اللي يجيب لك لكريستينا سورما اللي عاشت مع الواد في الحرام، عاشقها 5 سنوات اللي هو الواد القاتل. هنا يقودنا في قصة كارلوس اللي عارف بقتل الملك قبل أن يقع. نفاجأ أن كارلوس هو انضم إلى الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين، منظمة فلسطينية شيوعية يرأسها مسيحيون، واحد كان اسمه جورج حبش،
ونفذ لصالحها هجمات في فرنسا وأوروبا، ولكن الملاحظ أن كل هذه الهجمات لم تؤدي إلى قتل، يعني يرمي بومب ويمشي، يعني تعمل فرقعة وهيصة، لكن لم يقتل أحدا، باستثناء واحد نائب رئيس المنظمة الصهيونية خد طلقة هنا، كان ممكن يموت لكن ما ماتش. لما كارلوس خطف وزراء النفط منظمة الأوبك من فيينا، أخذهم بالطائرة، أو اشترط هكذا أنه يأخذهم بالطائرة رهائن إلى الجزائر، وبعدين من الجزائر خدهم كرهائن بالطائرة إلى القذافي، وبعدين رجع على الجزائر ثم أفرج عنهم كلهم. ألا وأنت كنت خاطفهم ليه؟ فلم يقتلهم، رغم أن الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين الشيوعية طلبت منه أن يقتلهم، أو الهدف أصلا أنه كان يقتلهم. وبقى عندك الإمبرياليين، وزير النفط السعودي زكي اليماني إلى آخره، ولكنه لم يقتله، وهذا لغز كبير. بل الأكثر من ذلك أنه بعد ما كارلوس ساب ترك كل رهائنه، انتقل بالطائرة لوحده من الجزائر إلى جنوب اليمن، ولا حد اعتقله ولا حد اعترض طائرته ولا أي حاجة، مسألة كده. بعد ذلك بقى في التسعينات لما ذهب إلى السودان، المخابرات الفرنسية خلت عمر البشير يلقي القبض عليه، فعمر البشير سلمه للفرنسيين. لكن السؤال، كل تحركات كارلوس دي داخل لبنان وكذا، وكانت معلومة للمخابرات الأمريكية والسعودية إلى آخره، إلا أنهم لم يقتربوا من كارلوس. وبدأ كارلوس بعد ما المخابرات الفرنسية اعتقلت زوجاته، وبدأ ينفذ هجمات قتل واستهداف قطارات إلى آخره وطائرات، فين؟ بعد اعتقال زوجته، وليس من أجل فلسطين. المهم كارلوس لا يزال في السجون الفرنسية حتى الآن. فاحنا بنكشف بس الشبكة اللي القاتل مشي فيها. نأتي إلى الذين تعاملوا مع القاتل بعد أن قتل. هيحكي بقى أنا لماذا قتلت، ويسألوه عن شبكة علاقاته، ومن أين أتى بالمسدس، وكيف دخل إلى قصر الملك ولم يفتشه أحد وسهلوا له كل شيء. لنبدأ أن القاتل لما دخل القصر الملكي، طبعا حتى الآن لم يتم الإعلان عن التحقيقات التي أجريت مع حراس الملك، أن الولد ده كيف دخل القصر ومحدش سأله، لأن الولد عدى 3 بوابات أو 3 أماكن عشان يقتل. دخل القصر الملكي، قصر الحكم، وحتى الآن آل سعود لم يصحوا إذا ما كانوا قد حققوا مع هؤلاء الحراس ولا كان في تعليمات اسمحوا يعدي. هم دخل لقاعة الضيوف، فوجد فيها وزير النفط الكويتي الذي تحدث معه، كان بيقول لك عاقل جدا، ومحدش قال له انت جاي ليه ولا قاعد تعمل ايه. ولما الملك فيصل وصل في مكتبه واستدعى وزير النفط الكويتي، الولد راح دخل على الملك فيصل ووزير النفط. ازاي يعني؟ مش في حرس واقف على باب الملك، ومفروض يقول له الملك في اجتماع حالا، الملك لم يأذن لك من الدخول. يعني الملك قاعد مجتمع مع ناس او زوار اجانب الى اخره، ياتي اي واحد كده يفتح الباب ويخش يزق الباب برجله؟ هذا كلام لا يعقل. على الأقل آل سعود كانوا ينشروا التحقيقات، حتى اليوم يرفضون نشر التحقيقات. على الأقل آل سعود كانوا ينشرون التحقيقات، نشوف هو ده كان تقصير أم ماذا. وارد طبعا أنه يكون المسؤول عن الحرس أعطى تعليمات أنه لما يجي أمراء آل سعود دخلوه، بحيث يدخل فيصل على أنه من ضمن الداخلين. يعني ممكن الحرس لا يفطن، يعني الله أعلم. لكن هم آل سعود لم يعلنوا إيه الإجراءات المتبعة للدخول للملك، والحرس بيعمل إيه، فين شهادة حراس الملك فيصل واللي شاهدوا هذا كله، وما كان موقفهم. القاتل لما دخل على الملك فيصل أطلق عليه 3 رصاصات. أين التقرير الطبي الشرعي؟ لأن الرصاصات دي مثلا جت في الكتف، جت في الرجل، جت في الصدر، جت في القلب، جت في الرأس. ممكن تكون الرصاصات قاتلة أو غير قاتلة. إذا جت مثلا في الكتف هتخترق ولا تقتل، مش هنقول جاب المسدس منه، نقول سهل يعني. إنما الذي جرى وفقا لرواية وزير النفط الكويتي، قال إن الملك فيصل كان يعني لا يزال حيا وحالته كويسة، ولكنهم تركوه على الأرض. ده مين اللي تركوه؟ إخواته اللي هيصبحوا ملوكا بعد، تركوه على الأرض ساعة بدون إسعاف. تركوه كده، أنت مت يا فيصل لسه، طب استنى، مفيش إسعاف. مفيش إسعاف ليه؟ لماذا لم يستدعوا الرياض؟ يعني مدينة فارغة في ذلك الوقت 1975، فلماذا لم تأتي سيارة إسعاف؟ لماذا لا يوجد في القصر أصلا إسعاف؟ لماذا لم ينقلوه إلى المستشفى؟ فتركوه ينزف حتى مات.
وتلاحظون أن هذا الذي جرى بالضبط في عملية اغتيال حسن البنا المرشد العام للإخوان المسلمين، أنه راح واحد فرد من الشرطة، مباحث سري، عنصر سري من الشرطة، أطلق عليه الرصاص، فالرصاصة في رصاصة جات له في بطنه. في الوثائق الجزيرة برضه عاملة يكتبوا إيه؟ اغتيال حسن البنا، هيطلع لكم الفيلم. وحسن البنا كان قوي لدرجة انه كان في واحد مصاب معاه لانه يعني اصابته الرصاصات، فحسن البنا كان قوي جدا لدرجة انه كان بيشيل صديقه الذي اصيب بالرصاصات، يشيله يحطه في السيارة اللي هتنقله المستشفى. تخيلوا. وبعدين حسن البنا خدوه الى مبنى مجاور اسمه مبنى الاسعاف، موجود في ميدان الاسعاف في القاهرة. لم يقدموا له اسعافات، لم ينقلوه للمستشفى، وبعد ساعة هو لسه حي وبيتكلم وكل حاجة، لما نقلوه لمستشفى القصر العيني تركوه ينزف ومنعوا الأطباء من الوصول إليه حتى مات. فهو مش قتل بسبب الرصاص اللي انضرب عليه، بل بسبب تركه ينزف. هذا الذي تقرر في قتل الملك فيصل، ودي شهادة وزير النفط الكويتي، يعني واحد مش معارض ولا شيء، انهم احتجزوا ومنعوا وصول أي خدمة طبية للملك، اتركوه حتى يموت. فتركوا الملك حتى يموت، واحتجزوا وزير النفط الكويتي ووزير النفط السعودي، حبسوهم في أوضة لمدة ساعة ونص. الأكثر من ذلك إنه المفروض بقى لما أخذوا الولد ده يحققون معه. أول بيان طلعوا مين؟ أخو الملك اسمه نايف وزير الداخلية، نايف بن عبد العزيز آل سعود أخو الملك. طلع وزير الداخلية بيان فور مقتل الملك على طول. الملك قتل على يد أمير شاب من العائلة وهو مجنون يا جماعة، بدون تحقيق، بدون كشف طبي. مفروض يقول الوضع الطبيعي انه قتل على يد فلان الفلاني واحنا هنحقق وهنعرف ده، انما هو من اللحظة الاولى وزير الداخلية يكتب في البيان انه قتل والحادث فردي، مفيش شركاء له، ما حدش يشك في حد من آل سعود تاني خالص، والواد مجنون وبدون كشف ولا تحقيق ولا. وده وزير داخلية، يعني مش هقول صور مشهور اعلامي تسرع وقال كلمتين، لا، ده وزير داخلية عنده خبرة وعدت عليه حوادث قتل وإلى آخره. ثم يصدر بيانا أيضا بعد عدة ساعات يدعي أن القاتل مجنون وأنه عمل فردي. ولكن في اليوم التالي لا والله احنا اكتشفنا أنه عاقل. الله، أما أنتوا كنتوا عرفتوا من الذي كشف عليه وأنه مجنون وبعد كده اكتشفتوا أنه عاقل؟ وبعدين قالوا أنه عاقل قد يقتلونه يعني. ثم لما أثناء التحقيق مع القاتل لا كانت التحقيق علني ولا إعدامه علني ولا أي شيء، رغم أن المفروض آل سعود حكموا أمراء منهم في تهم قتل، في تهم زنا، في تهم غيره، وكانت المحاكمات يعني ليست سرية، والإعدام كان بينفذ علنا في الساحات، فهم ما عندهمش مشكلة أن يقتلوه علنا في الساحات، يعني مش قصة، لكنهم رفضوا. ثم أعدموه. وذهب الملك سلمان الذي كان في ذلك الوقت أميرا لمنطقة الرياض، ذهب ليشهد عملية الإعدام بنفسه ليتأكد أنه قتل. يفروض يكون الإعدام في ساحة، وليه أمير الرياض يذهب ليشاهد عملية القتل بنفسه كي يتأكد، أو يبقى المسألة فيها أي موقعية، ميبقاش فيها أي تلاعب وإنه يهرب ولا كذا، مسألة أخرى. قبل أن يعدموا القاتل اعتقلوا أخواله من آل الرشيد اللي هي الأسرة المالكة في بلاد الحرمين أو في نجد، يعني قبل آل سعود. اعتقلوا أخواله، منهم خال يعني واحد من أخواله اعتقل. طب أنتوا لما أنتوا الواد نفذ الحادث بمفرده اعتقلتوا أخواله ليه؟ نقول الاشتباه. اعتقلوا أخواله، خاله وهو عم مضاور رشيد اللي هي الدكتورة القاعدة في لندن، بعد أن تركوه قتلوه في نفس السنة، وحتى اليوم ظروف مقتله غامضة، فيبدو أنه يعرف أسرار ما، فالمخابرات السعودية أو آل سعود قتلوه حتى يموت بسره. الفيلم أيضا بيقول خالد أغا بيتحدى في المقابلة دي، يعني فقال إنه رشاد فرعون اللي هو مستشار الملك فيصل قال له يا خالد اكتب مذكراتك عن السعودية وعن اغتيال الملك فيصل، فأنت اللي تعرف في الحقيقة. فقال له لو كتبت هل ظروفها يعني ما هنكون طيبين، أو باللهجة اللبنانية يعني هظل بخير ولا هيحصل لي حاجة؟ فقال له خلاص أجلها. وده معناه إن خالد أغا يعرف ظروف الواد كيف قاتل ولماذا، ولذلك هو خشي من أن يكتب مذكراته حتى الآن
في حدود ما أعلم. وبالتالي نحن نكتشف أن هناك جهتان قتلتا الملك فيصل. الجهة الأولى كارلوس، وين بيشغل كارلوس؟ لأنه برضو كلام إن أمريكا ضد الشيوعية والشيوعية ضد أمريكا ده كلام خزعبلي مش صح. وأنا يا جماعة الشيوعية مذهب يهودي، أسسه يهود، ماركس يهودي، إنجلز يهودي، والذي أسس روسيا الشيوعية لينين يهودي، وتروتسكي الرئيس الثاني للاتحاد السوفيتي يهودي، وستالين زوجته يهودية. وأنا سمعت الدكتور بهاء الأمير وهو متخصص في هذا الأمر إنه حتى ستالين نفسه يهودي. المهم، والثورة الشيوعية في روسيا ثورة يهودية بالأساس، لكن مش ده موضوعنا. فاللي عاوز أقوله لا، إنه المسألة فيه خلف، يعني في صراع ولكن في حدود المتفق عليه. يعني زي ما أمريكا كده شالت حسني مبارك بس بتجيب السيسي، يعني يختلف في الصراع مع حسني مبارك، حسني زعلان منها وبيشتم فيها وبتشتمه، لكن في حدود إن هي تجيب السيسي، مش هتخلع النظام ككل يعني. هذا صراع الجواري. فكارلوس، كريستينا الأمريكية والشبكة بتاعتهم والواد القاتل ده جزء من المشاركين في القتل أو لهم صلة وعالموا بالموضوع قبله. هم بعد ذلك أمراء آل سعود اللي منهم الملك اللي هيصبحوا ملوكا بعد ذلك، لأن هم اللي بيدهم الحكم. ولي العهد خالد، اللي بعده الملك فهد، اللي بعده الملك عبد الله. فكل هؤلاء هم عليهم 50% من القتل، وضرب الرصاصات لكن الملك لم يقتل. هم الذين منعوا الإسعاف ومنعوا إنقاذ الملك وتركوه حتى يموت نهائيا. بقي أن نقول أن ادعاء أن الملك فيصل حظر تصدير النفط على أمريكا غير صحيح، وأن عداءه لإسرائيل أيضا غير صحيح. يعني هذان من أكبر الخرافات في التاريخ السعودي. أولا بالنسبة لحظر تصدير النفط لأمريكا والغرب، دي محدش قال بهذا الكلام إلا الإعلاميين. يعني الإعلاميين طلعوا قالوا أن السعودية حظرت النفط والملك فيصل اتخذ قرارا بحظر تصدير النفط لأمريكا، لكن هذا لم يحدث على أرض الواقع. الملك فيصل اتخذ قرارا بتخفيض إنتاج النفط بنسبة 25%، بنسبة 25%، وليس بنسبة 100%. وبعدين أمريكا كانت تضربه بالنووي اللي تطلع روحه. وأصلا في قواعد عسكرية أمريكية من عهد الملك عبد العزيز حتى يومنا هذا في السعودية، بما فيها عهد الملك فيصل نفسه، فلا يستطيع أن يفعل هذا. الأمر الثاني أنه جون بيركنز رجل المخابرات الأمريكي الذي عقد اتفاقا مع الملك فيصل في ظل حكم الملك فيصل نفسه، عقد اتفاق مع السعودية على أن يصدر النفط بالدولار الأمريكي. وهذا طبعا هو اللي جعل العالم يدخل مرحلة البترودولار اللي احنا تنعيشها الآن، وأصبحت كل التعاملات الدولية بالدولار. هذا باتفاق مين؟ الملك فيصل نفسه. فالملك فيصل كان أداة في يد أمريكا وليس معارضا له ولا شيء. وجون بيركنز قال هذا في مقابلات تلفزيونية. اكتب على اليوتيوب القاتل الاقتصادي جون بيركنز، هيطلع لك هو عامل بيتكلم بنفسه، ده شاهد عيان، وهو الذي أبرم هذا الاتفاق مع نظام الملك فيصل وإلى آخره. فمش صح. الملك فيصل كان بيتحرك في حدود ما تسمح به أمريكا. وأيضا هناك مؤرخ روسي قال، ده على قناة روسيا اليوم في برنامج رحلة في الذاكرة، أنه كان في صدام في العائلات اليهودية في أمريكا بين العائلات التي مسيطرة على الذهب، لأن الدولار كان غطاؤه بالذهب، وعائلات آل روكفلر اللي هم عاوزوا يسيطروا على البترول، فحبوا عملوا تحظر تصدير النفط بحيث يصبح النفط هو الذهب الجديد ويكون هو الغطاء بتاع الدولار الأمريكي. فإن حرب أكتوبر كان من بين دوافعها إلى آخره هذا الموضوع، وحظر تصدير النفط جاء في هذا الصراع بين العائلات اليهودية في أمريكا. هذا موضوع يحتاج إلى بحث وإلى تحقيق يعني. أخيرا حكاية عداء الملك فيصل لإسرائيل، هذا الكلام غير صحيح. وأكتب على اليوتيوب إسرائيل صابر مشهور السعودية، السعودية صابر مشهور. أنا عامل فيلم وثائقي وفيه شهادات لمسؤولين سعوديين كانوا يعملون في عهد الملك فيصل بتكليفات الملك فيصل لهم لمقابلة إسرائيل، لدرجة أنه الملك فيصل كان يكلف عدنان خاشقجي تاجر السلاح أنه يقابل شيمون بيريز الذي كان في ذلك الوقت الأمين العام لوزارة الدفاع الإسرائيلية، وفيما بعد سيصبح الرئيس الإسرائيلي. فالعلاقات كانت شغالة. كما أن وزير خارجية السعودية كان سيقابل رئيس الموساد الإسرائيلي في لندن، ولكن رئيس الموساد الإسرائيلي الحرس بتاعه نسي يصحيه في الفندق، وهو ذكر هذا في الفيديو. كل هذا الكلام أنا وضحت فيديوهات لشهود العيان أو اللي كانوا مكلفين بهذه المهام، ومن نظام الملك فيصل، ما هو مش من حد تاني. إنما التصريحات التلفزيونية كلام في العلن وخلاص. بقي أن نشير
إلى أنه اغتيال الملك فيصل وأنور السادات الرئيس المصري الراحل تم بنفس الطريقة بالضبط. ففيصل قتل داخل قصره أمام حرسه، وأنور السادات أيضا قتل في مصر ده أمام حرسه، أمام الحرس وفي وسط الجيش وإلى آخره، داخل العرض العسكري وكل المراقبة إلى آخره. وأيضا المخابرات سهلت دخول قاتل أنور السادات إليه وقتله، نفس تسهيل دخول القاتل إلى الملك فيصل وبنفس الطريقة. والملك فيصل وأنور السادات كان يتبنيان في العلن خطاب اللي هو الجهاد، والاثنين كانوا إعلان الجهاد. كان فيصل بيعلن الجهاد، وحتى أنور السادات كان يعلن الجهاد على الروس الكفار الملاحدة في أفغانستان، وله فيديوهات على اليوتيوب نبعت نرسل لهم السلاح. وهو نفسه أنور السادات اللي كان بيسكر، وهو الذي رخص حزبا للشيوعيين الملاحدة وبيقول أنا راجل مسلم وبتاع، وهو نفسه اللي زوجته كانت بتشرب خمرة وبتسكر وبترقص مع الرجالة. وأنا عرضت لذلك، واكتب على اليوتيوب العسكر والخمر في قصة جاني السادات مع الخمر واحتسائها له، واكتب على اليوتيوب الجيش والنسوان، هيطلع لك فيلم وثائقي عامله وازاي ان انور السادات اصلا كان راجل لما ياخد زوجته في اي سفريه خاصه في امريكا واسرائيل، وهذا المعلن حتى على الاقل متصوره بالفيديو وهو بيرقص مع الرقصات وهي بترقص مع الرجاله، والمساله سايبه على بعضها. ثم بعد ذلك يدعي التدين والاسلام، فهذا ادعاء كان في القنوات التلفزيونيه امام الاعلام لاكتساب رضا الشعب الى اخره. ان فيصل بيدعم الجهود الاسلاميه، السادات في مصر كان بيدعم الجهود الاسلاميه، تركيا في ذلك الوقت النظام العلماني سمح بأحزاب إسلامية، بل سمح أن نجم الدين أربكان زعيم الإسلاميين في تركيا يكون نائبا رئيسا للوزراء، وهو الذي اتخذ قرار إدخال الجيش التركي إلى قبرص عام 1974. فكانت أمريكا تسمح بذلك لمواجهة المد الشيوعي في تلك الفترة. أرجو مشاهدينا أن تكون الصورة قد وضحت، وأرجو منكم الاشتراك في القناة بالضغط على هذا الزر، ومن يرغب في التواصل معي رابط صفحاتي على الفيسبوك وتويتر أسفل الفيديو. أسفل الفيديو رابط بأهم الكتب اللي أسمعها على اليوتيوب، أرجو أن تسمعوا الأهميات في مجال التاريخ. ومن يجيد اللغة العربية الفصحى أرجو أن يتواصل معي عبر الفيسبوك فقط، وذلك لتسجيل الكتب التاريخية صدقة جارية لعامة المسلمين ورفعها على اليوتيوب. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.